يا صباح الفل. وصفتنا النهاردة وصفة الكحك الملوكي، كحك المحلات، الكحك اللي على البارد اللي كلكم طلبتوه مني لما نزلت كحك على السخن، بمقادير مظبوطة وطريقة ناجحة 100%. وأقول لكم على كل أسرار نجاحه، وإزاي الملبن يطلع معاكي مالي الكحكاية كده وسايح كده وما شاء الله، وسر تسويته والمظبوط. ونصلي على الحبيب، وما تنسوش اللايك للفيديو ومتابعة للصفحة، وتقولوا رأيكم كده في التعليقات في وصفتنا النهاردة. مجهزة معايا 550 جرام من السمنة. أنا مستخدمة النهاردة سمنة خليط، مش كلها بلدي. تمام. كان عندي قطع بقري كده بلدي، واستخدمت الباقي خليط. هنحط عليهم 3 معالق كبار من السكر البودر، ونضربهم كده في العجان. لو ما عندكيش عجان اعملي اشتغلي على ايدك عادي. هنضيف عليهم كيلو من الدقيق زي ما احنا متفقين. انا بستخدم دقيق سايب من عند العطار. عليهم ربع كوبايه من السمسم ده على حسب اختيارك، على حسب ما بتحبي الكميه اللي انت محتاجاها. رشه ملح، نص معلقه من ريحه الكحك. انا استخدمت لكم ريحه الكحك النهارده لو ان عمري ما استخدمتها، بس كلكم طلبتوا مني ان انا استخدمها. وربع معلقة من الخميرة البودر، وربع معلقة من البيكنج باودر. كمية المواد الرافعة 8 جرام، زي ما انا متفق معاكم الكيلو بياخد 8 جرام. وكل ما تضاعفي الكمية تضاعفي الكمية في كل حاجة الا المواد الرافعة، بتخليها مرة ونص مش مرتين. تمام. يعني لو الاتنين كيلو مياخدوش 16 جرام، ياخدوا 12 جرام او في حدود 13 جرام. تمام. مشوا على كده. مش تقول الاتنين كيلو ياخدوا 16 جرام، لا. كل حاجة بتتضاعف. في 2 تتضرب في 2 إلا المواد الرافعة ما بتتضربش في 2. تمام. ده عشان كل حاجة تطلع معاكِ مضبوطة بإذن الله. بنضرب كل المواد كده مع بعض، ونبِس كده العجينة بتاعتنا. طول ما هي ما فيش فيها مواد سايلة ما تخافيش، مش هنشغّل مادة الجلوتين فيها خالص. أنا عايزاها تبقى ناعمة حرارية زي ما أنتم شايفين كده، بتلزق في إيدينا كده. تمسكيها بصوابعِك كده تلاقيها بتلزق. تمام. أكون مجهزة معايا 150 مللي أو كوباية إلا ربع من المَيّة، مَيّة عادية خالص بدرجة حرارة المطبخ. تمام. وهننزل بقى كده بالتدريج ونلم العجينة بتاعتنا. خلاص بقى مادام ضفنا المية وما نبالغش في الضرب. تمام. بنلم بس العجينة بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده بتكون بتلزق في صوابعنا، بس ايه متماسكة برضه. بنعمل بالتيست اللي احنا متعودين عليه على ظهر ايدينا، بنلاقيها مش بتلزق. نبدأ بقى نشكل في العجينة على طول ونشتغل فيها، مش بنركنها. تمام. هنا بقى اجيب الملبن بتاعي، عليه معلقة اسفة، معلقة من السمنة، رشة ريحة الكعك، اي روائح انت حابة تضيفها ضيفيها. تمام. واي مكسرات وسمسم. وهنعجن بقى الملبن بتاعنا خالص لحد كده ما يتكور معانا، ونعرف ايه نكوره كور صغيرة كده على قد الكحكاية. الملبن بنعمله نسبة وتناسب. تمام. مش عشان خاطر ما يبقاش في الملبنية كبيرة جوه الكحكاية وتخلي ويتفرقع معايا الكحكاية ويسيح مننا في الفرن. وبرضو النار العالية بتخلي الكحكاية تفرقع والملبن يسيح في الفرن. خلي بالنا كل الحاجات دي من عوامل نجاح الكحك معانا. الكحك المحشي بنسويه على درجة حرارة 180 ماكسيموم 200، ما نزودش عن كده. لو الفرن بتاعك ناره هادية يبقى 200، لو النار بتاعته عالية يبقى 180. طبعا الكحك اللي على البارد بياخد تسوية اكتر من الكحك اللي على السخن. اللي على السخن يعتبر الكحك بيبقى داخل نص سوا، لان بنحط السمنة سخنة فبتسوي معانا الدقيق. خلي بالنا من المعلومات دي. الكحك اللي على البارد بيغيب معانا في الفرن، بياخد في حدود ساعة لو النار بتاعتك هادية والبوتاجاز بتاعته هادية، بياخد ساعة وأكتر. غير الكحك اللي على السخن خالص. بنبدأ بقى نشكل كده. أنا بحب أشكل بالمنقاش، هقولكوا على كذا شكل كده هوريهولكوا النهاردة. أشكال كتير وجميلة جدا وحلوة أوي. هنا بقى بعمل معاكم شكل الوردة، بنلف كده وبنشتغل بالمنقاش بنعمل شكل الوردة. الشكل موضح نفسه معاكم في الفيديو. أنا زي ما انتم عارفين عندي بصمات وعندي حاجات كتير، بس أنا باحب أستخدم المنقاش. أحسن حاجة وأحلى حاجة المنقاش، بيحسسنا كده بفرحة العيد. وكمان بقى أما تجيبي كده منقاشين 3 وتشغلي بقى الأولاد جنبك كمان، يا سلام بتحسسهم بدخلة العيد وفرحة العيد عليهم كده، ويقعدوا بقى يلعبوا بقى بالكحك بتاعهم كده. شايفين؟ بنعمل كذا شكل بالمنقاش. المنقاش بقى شكلي وأبدعي. بنكور العجينة كده زي ما احنا شايفين، وبنحط في قلبها الملبنية. هنا بقى البصمة بتاعتنا اللي هي العادية.
شايفين هنا بقى ناس كتير سألتني لو العجينة بتفرول مني أزود سمنة ولا أزود مية؟ لا، ما نزودش حاجة خالص، بنعجنها ما بين ايدينا زي ما انتوا شفتوا كده، بننعمها خالص، هتنعم معانا، وما تخافيش مش هتشغلي مادة الجلاتين خالص، الحتة اللي انت بتاخديها في ايدك بتنعمها زي ما انا بوريكوا كده ما بين ايديك لحد ما تنعم معاكوا خالص وتبقى طرية وتقدري تشكليها. ما بنزودش مادام حاطة المقادير مظبوطة صح، ما تزوديش ولا سوايل ولا سمنة خالص عشان العجينة ما تبص منها. هنا بقى هنعمل شكل كده ورقة الشجر، بنمسكها نكورها كده ونلفها ونعملها على شكل الشجر، وبالمنقاش كده من النص، وبنبدأ نعمل الشكل وننقش كده من جوه، تبقى معانا ورقة شجرة جميلة وشكلها جميل، والرسمة طلعت معانا كمان من الفرن الشكل مظبوط وجميل جدا. هنعمل معاكم كمان شكل قلب كده للي حابين. بصوا ابدعوا بقى، ابدعوا وخلوا الاولاد يبدعوا معاكم، ممكن تعملوا بقى شويه ساده من غير ملبن كده وتخليهم يبدعوا فيها. افرحوا كده وحسوا بفرحه العيد كده زي اهالينا زمان ما كنا بنتلم حوالين الطبليه. متنسوش اللايك للفيديو كده زي ما بتتفاعلوا مع البوستات كده، تفاعلوا مع الفيديوهات عشان الفيديو كده يطلع كده والناس كتير تشوفه وتستفاد منه، وتعملوا التابعة للصفحة، ويا ريت ويشرفني ويفرحني جدا ان انت تاخدوا لفة كده في الصفحة وتشوفوا المحتوى وتقيموه. هنا بقى هندخلها الفرن على سخن مسبقا على درجة حرارة 180 او 200، منشغلش الشواية خالص لحد ما يلون معانا وياخد لون. شايفين طلع جميل معانا جدا، كان هنا لسه سخن، كنت بوريهولكوا كان لسه سخن على ايدي، كان جميل جدا. شايفين هفتح لكم واحدة جميلة، شايفين الحشوة بتوزعوا الملبنية سايحة في قلب العجينة بدون اي حاجة خالص، مادام الملبن بتاعي الجودة بتاعته جيدة وحلو، الملبن هيطلع معاكي صحي من غير اي اضافات خالص. لو مش عايزة حتى تضيفي سمنة ما تضيفيش سمنة، ممكن تعمليه سادة من غير اي حاجة خالص، ملبن بس. شايفين كحكاية زي ما دخلت طلعت النقشة زي ما هي، ليه؟ ان احنا ما بلغناش في حط المادة الرفع ولا علينا النار عليها في التسوية، جميل جدا. شايفين حتى الوردة طالعة مظبوطة معانا، كله مظبوط وما شاء الله ما شاء الله، كحك ملوكي، كحك فاخر كده، احلى كحكاية هتاكلوها، جميلة جدا ناعمة ودايبة وبصوا مش قادرة اقول لكم ولا اوصف لكم على جمال الكحكاية بتاع النهاردة، جميلة جدا تحفة. عشان كنت في الفيديو اللي فات بقول لكم انا بحب الكحك اللي على السخن، لا حبيته بقى لما جربته، وانتوا اللي قلتوا له جربيه وطلع جميل زي ما انتوا قلتوا له بالظبط، كحكية جميلة جدا خطيرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.